سلام البنات، سلام فحلات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. البنات اليوم جبت لكم حلوة ال gaufrette، حلوة تقليدية وغنية عن التعريف. البنات بنتها هبال، جربوها والله ما راح تندموا. نحتاجو فيها 6 صفار بيض، 2 la vanille، كاس سكر، 2 خمارة، و500 غرام مارغرين. ونحتاجو gaufrette بذوق الفانيليا، ونحتاجو عطر، انا درت عطر ال fraise، وكل واحد و الذوق تاعه. نخلطو البيض مع السكر و la vanille، نخلطوهم مليح و نزيدولهم عطر الفراولة و نخلطو مليح. من بعد نضيفو 500 غرام مارغرين ذائبة، نكونو ذوبناها و تكون باردة، نخلطو مليح. من بعد نضيفو الفرينة و زوج la levure حتى نتحصلو، نخلطو حتى نتحصلو على عجينة لازم تكون طرية. نشكلوها على شكل كويرات و ندخلوها لل four. كي طيب نرمدوها في العسل و نعاودو نرمدوها في ال gaufrette. البنات خليكم مع la vidéo، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد.